اتفضل عندي البارتي دي. شو بيقولوا لي بالبارتي دي؟ déterminer l'équation de la droite D passant par le point B et perpendiculaire على الأوسي. طيب بدي ركز شوي بهالسؤال. déterminer l'équation de la droite D. فإذا عندي أنا équation de droite D، فإذا أنا بسرعة بكتب هون D entre parenthèses هذا شكله للدروات، بحط له الفورم جنرال تاعته. شو الفورم جنرال؟ y égale ax plus b. دونك لي أنا طلع البونت A ولي طلع البي هي الأردنية الأوريجين. لحتى أقدر طلعهم أنا قلت توجور لحتى طلع البوان بي أنا بحاجة أنا بيزوان أن بوان. بتتذكروا على طول كنا نقول هيك، يعني أنا بحاجة لنقطة. طيب مين هون هني هالنقطة اللي قالوا لي إنه مرق بأي نقطة؟ passant par le point B. فإذا أنا عرفت مين هيدي هالبوان اللي بدي إياها B، لكن هيدي البي حلت لي البي الصغيرة. فضل علي يطلع الأ. الأ فيه يطلعها عن كذا قاعدة، يا إما عن طريق الباراليل، يا إما عن طريق البيربونديكولار، أو عن طريق الفورمولا اللي أنا أعطيتكم إياها تبعت Y B moins Y A sur X B moins X A. بس أنا هون لحتى أقدر طبقهم أنا ببزوان 2 بوان، هون بحاجة ل 2 بوان، أنا ما عندي غير بوان وحدة. طيب هات لشوف بالسؤال، في عندي باراليل، في عندي بيربونديكولار. إيه هي بيربونديكولار à OC. طيب إذا عندي بيربونديكولار على الأوسي، فإذا أنا شو لازم طبق هون؟ لازم طبق قاعدة البونت A ضرب A بريم إيجال موان 1. طيب على مين؟ على الدروات دي يلي أنا بدي طلع ضرب A بريم. مين هو بيربونديكولار أكل دروات؟ على أوسي إيجال موان 1. على الدي ما معي، أنا بدي طلعي ضرب A للأوسي. طيب الإكواسيون للدروات أوسي معي إياها؟ لا، الأوسي لحوة، هذا الأوسي. طيب كيف بدي طلع البونت أنا للأوسي؟ فإذا أنا علي طلع هون البونت للأوسي ما معي، كيف بدي طلع الأ للأوسي؟ هلا فيه يطبق أنا هون هذه الطريقة اللي أعطيتكم إياها. أي طريقة؟ ما عندي 2 بوان، فإذا فيني طبق تبعت الإيجريك على إكس، يعني إيجريك للتانية هي سي موان إيجريك للأو سور إكس للتانية هي سي ناقص الإكس للأولى هي أو إيجال Y للسي معيها 4 moins 0 sur X للسي معيها 2 2 moins 0 égale 4 moins 0 4 sur 2 4 sur 2 égale à 2. فإذا طلعت البونت للأوسي شو؟ 2. صار في بقى هون حتى بقيمتين، صار عندي لكن A للD ضرب 2 égale moins 1. في فوا لشو بتروح لبعد الإيجال؟ لموان. فإذا A للD égale moins 1 sur 2 إن على البونت. صار الإكواسيون للدروات دي، صار دي هو عنده Y égale moins 1 sur 2 X plus B. فإذا Y للدي égale moins 1 sur 2 X plus B. فضل علي يطلع البي الصغيرة. طيب كيف بدي طلع البي الصغيرة؟ بحط هوني بي وبحط هوني بي. طلعي Y للبي معيها 8 égale X moins 1 sur 2 X للبي معيها 0 plus B. أي شيء بضربه بزيرو بيروح، لكن طلعت معي البي إيجال أكوا، طلعت معي البي إيجال 8. صار الإكواسيون للدروات بقى كله Y إيجال moins 1 sur 2. هظبطها لأنه فاتوا ببعضهم. Y إيجال moins 1 sur 2 X plus 8. هيك بيكون خلص البروبليم دو باج 54.